اللهم صل على محمد وآل محمد. رمضان كريم، ونقدم لكم من خيرات العراق ومن النجف الأشرف مدينة أمير المؤمنين. تمن درجة أولى، عنبر خضراوي خالي من الشوائب، من مجلس الوفاء، من سيد ماجد كاظم نجم الياسري. عيوني عندنا ثلاث احجام. حميد هذا الكبير 75 ب 75، 25 كيلو، 75,000، 5000 توصيل. او عندك هذا 10 كيلو بيش؟ ب 30,000 و5000 توصيل. وهذا ب 15، ب 15، 5 كيلوات، من مزرعة الوفاء، تمن عراقي من خيرات العراق. قرب علي، تعال شوف الحبة، باوع صافية درجة أولى. حميد اشتم، الله عليك، شلون الريحة؟ السلم على القلب. بعد اسمه عنبر، عنبر خضراوي من خيرات العراق. كل عوائلنا الكريمة يسوون تمن بانية، تمن فاصولية للدولمة، تمن برياني، تمن أحمر، أو هذا الطبخ ماله. تعال حميد، قول بسم الله الرحمن الرحيم. اكمش الميمنة وانا اكمش الميسرة، من هنا، من هنا ابو الكاميرا. باوع، تمن ورابع، بسم الله الرحمن الرحيم. يخبل واحلى رماش مع مجلس الوفاء، تمن عنبر الخضراوي. ملاحظة: لا تستلم التمن اذا ما مختوم قدم حي كاظم الياسري. توصيل من زاخو الى الفاو. تمن عنبر عراقي من النجف الاشرف، مدينة امير المؤمنين عليه السلام. تمن درجة اولى الخضراوي واحلى رماش. ابدع.